مرحبا، اسمي وسام كمال وانت عم تحضر. عرفنا اللي انت وسام كمال، وسام كمال، وسام كمال، وسام كمال. اعطيني الكوميدي يلا. امي كثير بتنظف، قد ما امي بتنظف كل طفولتي كنت مفكر حالي اسمي على اجريك. امي قالت لي ضعاف كل البنات بيركضوا وراك، فضعفت كل البنات ركضوا وراي تيسالوني عن رقم ال dietitian. الانترنت كثير بطيء بلبنان لدرجة امي تعلمت عليه بسرعة. بيقولوا طب الجرة على تمها تطلع البنت لأمها. طبيت الجرة ماتت خالتي. أهلي نقوا اسمي بالقرعة، كانت بين وسام وإجهاض،